وعيسى عرس على عيسى. وهذا جمك اللي عرسها. اسمع وابن عمكم نحن منجوم بأرض العراق يا ويلي. هاي شاباش بخمسين مليون الله وعم محمد اليوم بحي عطار بحي شعب جومي. ابو شاهين عراسي ابو شاهين غالي عراسنا الله وعبدين غالي على عبدين عراسي ايوه عبد اصلا عراسنا نسمع الاخ ولك اخ ولك صيح الاخ والله من طيبتي سميت اسم ابني علي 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 بخير الله عليك والله تمنيت يكبر علي ووصافه تطلع علي يا عمي محمد نحن اختلفنا صح والدين فينا علي الله ما يخلي في فارق بين محمد والامام وعلي عيسى السلام اسمع كلام اسمع الله عليك الله عليك يا ولي يا غالي يا ابو يوسف الله عليك خوني خلي القلب محتار هذا لي يا شم يا ولي الله عيون خالد محمد حمد اليوم خلص بالله في الله شاهين على راسي شاهين واجمل تحيه بالخمسين مليون الله يا ابو يوسف عبي محمد ايوه يا ولي لا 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 على مجنون الليل على مجنون اوف يمه يا ولي عبي محمد يا غالي لا لا على مجنون وما بجد مثل بجاي عودي يا يال يمه يا ولي صنعت الله شاهين الشاهين الوحيد الشاهين الغالي على راسي على عيوني يا ولي شاهين على البال تعنوا يما يا يما يا يما يا يما دخيلك يا يا مو يا ولي الشاهين يا ولي الشاهين تعلون على البال بين العشاء والنوم هذا لي يا شمه يا ولي لا تخون علي عيسى ما تخون بخيل علي عيسى ولا ابراهيم هذا ما هو هو ما تقول علي عيسى حق التلفون علي عيسى خلاص قال يلا عتبه واحد عتبتين بخيل ربما احلى خالتي على راسي خالتي يلا بتعته بدايه ما تخون علي عيسى عتبه لك راسي يا ولو علاش ما تخون يا علي عيسى علاش ما تخون
زيد ادخل. يا والله يقول ابو يوسف عزاد لا تخون وريتك بهدأ ام البيت هذا ليش. يلا صل ادب ادب ابراهيم ابراهيم. كرمال خالد يدخل عود غاليب. يا ولد سألتم لعلي قالوا لي علي مين؟ محمد محمد وين؟ يا ولد الدهر والصهر بأفعاله محمد مين؟ يا ولد كل الأرض اللي مش عارف وعلي مين؟ علي رد الشمس بعد الغياب يا